راكي هنا؟ مالكي راني من الصباح وانا لاغي عليك. ها راني مالك عاود. راني جبت لك كاران وجبت لك معاه التباريده اللي تعجبك تاسكورت. ايوا صافي، صحاب لي واش تعجبت لي. ايوا ها قولي لي واسمو بغيتي، لا قديت عليها نجيبها. ما بغيت والو، غير بعد عليا، ما بقيت حاملك ما بقيت قابلاك. ايوا ها مالكي عاود. ما تبقاش تهضر معايا صافي، تا صوتك كيجيني بحال السدور في ودنيا. روح لخدمتك صافي، ما تبقاش تدور حدايا. يا ربي واش تهدرت لك؟ غير قولي واش حد قال لك عليا شي حاجة؟ راني شاك غير في ديك الخياط بلا خيوط، خيطت بيني وبينك بلك حل باينة. سعيد صافي بركة، بدل ساعة اخرى ولا نتواصلوا بعيد. ما درتك والو، وإلا وصلتك شي حاجة وحق سيد ربي لا كذوب، انا عندي غير نيشان نيشان، ومن نهار ديتك ما شت لا هاك ولا هاك، ولكن الا ما راكيش حاملاني غنمشي ندرك كمارتي حسن، عندك الحق. يا عمتي الزل الزل، سعيد وياسمر راهم يدقوا، كنت نجفف قدام الباب وسمعت لهم. هاي ايوا خليها تشبع رايها، يا غزا فيها، قلت لها ما يصلح لكش غير هي حالة فيه الفم. وكيفاش عمتي وعلاش؟ واش خاصها تبلع الفم وما تحلوش؟ ايوا روحي وكا روحي، انت خلاص بعدا حريرتك حريره. والله لا عمتي عندك الحق، حريرتي ما كيفها حريره، اللي يذوقها يموت عليها. يا وشحال بنين هذا الطبيخ، الله يعطيك الصحة خالتي عيشة، والله إلا الغدا مبرع. اخي كل واسكت، وانت لو كانت تجبر الحجر تاكلو الله يستر. يا خويا سعيد بالصحة والراحة، يا انا اللي درتو ماشي عمتي عيشة. ايوا قوليها بالاول، الله يعطيك الصحة اختي كيقولوا لك هذا الطبيخ داير كي ديال يماينو الحبيبة، الله يرحم لك الوالدين. اسمعي لعندي، غتبقاي طيبي لنا انت، راه خالتي عيشة وبناتها المسخر والو، هذيك اللي عندي مكملة كاع مسكينة. زعما البارح من قلتي لي راه كنت زرق ووليت صافي، باش صحابلك باش يا ودي راني غير صفاريت بقلة الماكلة ديال الدار، هذيك الماكلة ديال الكاسكروطات ما فيهاش كاع الفيتنامات. يا نوض لشغلك، لا عندك شي شغل وانت مقابل هنا بونسوان، ترقل ليا كمارتك ملي جيت عندنا نقصوا لك الباطيمات، يا كان كان خير. ايوا واش تاقول تعاود انت يا سيدي ربي مالكي عاوده، نوض انا كاع من هنا نتلع عليك. وانت يبان لي حلالك الشياخه، تقعدي عليا منا بركة ونوضي هزي الطبسي وبركة بكثرة الهبد الخاويه. واه يا عمتي واش قلت شي حاجة ماشي مزيانه؟ راه والله ما فقت مع راسي، زعما ما دايما تقول لي ربطي لسانك وهضري وعبري وشدي الفرانات، واخا انا ما عارفاش ديال من الفرانات اللي كيهربوا لي وخاصني نشدهم. ايه هذيك هبل تعيش غير خليها في العروبية ما ديريهاش معايا هنا، وفوتي غسلي دوك الصوالح معاك وفوتي على الكوزينة راها تيدمت. وراني غادي للخدمة، تسحقي شي حاجة نجيبها لك معايا؟ خير روح في الساعة، خرج عليا بالبيت، شوف لا بغيت دير الخير ما توليش هنا، روح للدار direct. يا غي فهمي لي الفلطه اللي درت معاك، تباني لي صبحتي قالبه وجهك عليا كي صرات لك تسكورت. هاكك جنوني ما حملوكش هاد النهار. الجنون ايوا قولي بزاف ماشي تا واحد، ايوا الله يستر هواها. ايوا اش كاديك امك اللي بسلعتهم كورداتهم عليا؟ اخرج عليا ويلي واستغفر الله، عييت ما نصبر. صافي راني خارج، غتبقاي على خير وضربي لي التليفون الا بغيتي شي حاجة. وهي هذه. مالكي مكمشه هنا، علاش ما هودتيش تغداي؟ خاطر ماما مزير عليا ما عندي مين يفوت. يا نوضي قابلي داك الخفيف ديالك، يا راه شبعوه هرد هو وديك زينة البنات، يا ربي غير فوقاشتك من هاد الطعوشيره ونقبضها. مالها مسكينه ماما واش تدارت لك؟ حد انت اللي حرتي عليها حتى شبعتي من نهار جات. يا واش تتعرفي انت، واش تتعرفي انت كيتك انت وخواتاتك، غير حلات الفم بحال اللي كان التراب. انت بعدا حضري داك الخفيف ديالك، راه ما يعجبش. ماما بركة هاد الساعة حتى هو ما عندي ما ندير به. ما عندك ما ديري به؟ يا والله وتجي شي قاده تطيروا لك. ايوا بقاي حله فمك، غير زيدي على هاد الشيء. المهم سمعي لعندي، راه جاني واحد ال plan في راسي غادي نلاغي على باها يديها ليا، اللي نقول انا المهم تبعيني فيه وصافي. صافي ماما غير خليني دروك هاد الساعة. الو خويا. الو راني نسمع. خويا راني حشمت حتى نصوني لك. مالكي ياك لاباس؟ واش ميلوده دارت شي بديع؟ لا خويا الكذوب على ربي حرام. غير بغيت نقول لك نساب يا اسماء بنتي عرضوا علينا، قالوا لنا والو روحوا تفوتوا هاد العشيرة مع الخضوريه والجنانات. انا نحلف وهما يحلفوا، قلت لهم عندي الضياف، قالوا لي والو جيبيهم معاك. وانا نعرفك اخويا ما تبغيش بنتك تمشي لديور، معاهم عندهم العزاره بزاف، عرفتك ما غاديش تخليها، وراني لاغيت عليك جيت تديها، وسمح لي ما لقيت فين ندير وجهي. كنت غادي نخليها تمشي معاكم، ولكن من عندها العساره لا والو، غدا نجي نروحها. ايوا اسمح لي اخويا اسمح لي. كان بو المشكل وها بسلامه. بسلامه. ميلودا، ميلودا اجمعي صوالحك باك راه جاي. ياح علاش عاد غير يومين باللي جيت. ايوا بنتي بصح حنا رحنا معروضين. ايوا ديني معاك يا عمتي. لا بنتي اسمحي لي راني قلتها لباك، عييت نحشم فيه ما بغاش. يا ديما هكذا يدير لي عمتي، ما يخليني نمشي حتى البلاص. افرحت من جيت لعندك، درك انا نتزوج بكري لا بقيت على هاد الحكام. واحد السلام عليكم. ياك لاباس تبان لي جيت بكري. خالتي عيشة جيت عندي اسماء، راه شطنتني قبيلة تبان لي ما راهاش مزيانه. ايوا شوف انت واش تدرت لها. لا ما درت لها والو، راه المرا ديالي وعزيزه عليا. يا شتي يا حيل الزهر، الله يعطينا سعد الشينات. يا كيقولوا لك يا مالكي تباني لي حداك السيكان، واش داياها الحمام ولا خالتي عيشه؟ يا ودي وجه الحمام اللي ما عنده زهر غير ما عندوش. راها غادية لدارهم، صونالي خويا قال لي قولها توجد راسها غادي نجي نديها. او غادي تمشي حتى الكبدانه، او بعاد الحال. اشديه هنا بعدا يقصروه، نمشي نجيب شوية مصروف واحد القرط ونكبروا به. بارك الله فيك اخويا سعيد. بصح شكون قال لك حنا من كبدانه؟ لا لا، وفين جات هاد كبدانه بعدا؟ ايوا علاش واش انت ماشي بكبدانه؟ وفين تسكني؟ انا ما نعرف كبدانه، احنا ساكنين في دوار راه ما كانش. يا بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا خويا سعيد، دوارنا اللي سميتو راه ما كانش. يا وعلاش يا خالتي عيشه علاش قلتي لي كبدانه؟ ايه انا ولدي قلت لك كبدانه. ايه واه تقريبا دوارنا لاصق على كبدانه، ماشي كبدانه كبدانه غير على جنبهم، حتى واحد الواد قدام واحد الجرف في وسط واحد الغابة، هاكي دايرة واحد الغابة. ايوا كي دايرة هاد الغابة اللي غابه. ايوا صافي صافي عرفت منين انت. ايه كيفاش عرفت؟ ترى نقول ياك الغابة. ايوا باينة انت بني حلوف. ياكلك ان شاء الله. لا لا عمتي انا كاع ما نعرف كبدانه شكون هي. اسكتي اللي يعطيك الحلاق من يحضروا الكبار البز يتفرج. واش تعرفي انت؟ غير قونا ما خرجتيش كاع تشبهي في خويا موقف يا شكي تكوني بسلعة امك. ما انا كبدانه بعدا، واش ديال البركان ولا ديك اللي شق الريف؟ لا ديالنا ديال البركان اللي حدا قابويا هو. انا اللي نعرف ناس كبدانه الله يعمرها سلعه مالين الخير، او نساهم الحياة والحشمه، عيب وعار تكوني وحده بيهم. ايوا انا واش تبنت لك؟ اي انا الحياة والحشمه اللي فيا ما كاينين حتى بنت المراة. ها سول عليا اصحاب الزنقة دار دار وقول لي تفو عليك. تفو. خالتي عيشه الله يلعن الشيطان، على مرة كيتنزير راه باين لاصل منين. هاد المرة من تبغي بعدا تنسفي راسك وتكذبيه، ابعدي وعطي الثقار للناس الملاح. يا نقول لك يا خالتي عيشه، حق ربي بحالك تدور ما يقبل تنسبي عليه، غير شري شي قبر بالفلوس ووجديه، حتى المقبرات محال يخليوكم ماليهم تندفني معاهم. يا احبابنا اللي في كبدانا يحفظهم مولانا وهما مالين الخير، مغرب كامل حبابنا مع الجزائر جيراننا نجمعوا نكونوا بخير. يا شتي العتا فرقوك تمشي ما تولي.